على الشنط ستاب ونشوف لو الستاب الكاركترستيك امبيدنس بتاعته اتغيرت عن الترانسميشن لاين يحصل ايه. كويس. فهو هنا بيديك لود امبيدنس والكاركترستيك امبيدنس اللي انت هتشتغل عليها وبيقول لك استخدم الشنط ستاب. فاحنا هنشتغل على البارallel ستاب او الشنط. فاحنا هيبقى شكل المسألة حاجة كده. ادي عندي ده الزد ال، المفروض هبعد عن اللود المسافة دي اللي هي بعد الستاب عن اللود، وبعدين هحط الستاب بتاعي بارل كده. بس شورت سيركت او اوبن سيركت مش هتفرق، يعني دي بتتغير. تمام. فاحنا لما بيقولك عايز ديزاين فهو عايز الدي والال، بعد الستاب عن اللود قد ايه وطول الستاب نفسه ده قد ايه. في الكيس دي طالما هو مديك زد نود واحده فانت بتعتبر ان اللاين اللي هو طوله دي ده ليه كاركترستيك امبيدنس زد نود، الستاب ليه زد نود، واللي بره ده ليه زد نود برضه، كلهم ليهم نفس الكاركترستيك امبيدنس بتاعتي، مفيش اي حاجه فيهم متغيره. كويس. نفس الكلام اللي احنا قلناه السكشن اللي فات، انا المفروض عايزه اوصل لايه؟ عايزه اعمل ماتشنج. ده معناه اني عايز الانبوت امبيدنس اللي انا شايفها من هنا او الانبوت ادميتنس، ان عايز هنا الزد انبوت بتاعي اوصل انها زد نود، او ان الواي انبوت هي الواي نود. تمام. طيب بما ان ده شنط ستاب بارل يبقى انا هشتغل على الواي ولا على الزد؟ هشتغل على الواي. يبقى المفروض اجيب الواي ستاب والواي اللي هشوفها من هنا. المفروض ان شكل المعادلات هتبقى ايه؟ لو انا هشتغل نورماليزد، الواي انبوت دي هتساوي 1، دي هتساوي المفروض الواي ستاب زائد الواي اي، والواي ستاب قلنا انها هتبقى ايه؟ ايماجينري بس، لان هو لوسلس ترانسميشن لاين اخره شورت سيركت او اوبن سيركت، فالامبيدنس بتاعتي هتبقى يا اما جي زد نود تان بيتا ال، يا اما ماينس جي زد نود كوتان بيتا ال. فدايما الواي اس بتاعتي دي بتكون ايماجينري بس، فالمفروض اوصل لنقطه الواي اي اللي هي 1 ماينس الواي اس بتاعتي، والواي اس دي ايماجينري، يبقى اوصل لنقطه هبعد من اللود بتاعي. المفروض الواي اي ده الانبوت ادميتنس من اللود، يعني هبعد من اللود مسافه دي لحد ما اوصل لنقطه الانبوت ادميتنس بتاعتي يكون فيها الريال بارت بتاعي بكام؟ ب1، والايماجينري بارت هاخده واعمل بيه ديزاين للستاب بتاعي. فانا اول حاجه بحط اللود الزد ال، وبعدين اجيب منه الواي ال، وبعدين اتحرك من الواي ال لنقطه يكون فيها الريال بارت بتاعي ب1، والايماجينري بارت هاخده واعمل بيه ديزاين للستاب بتاعي اجيب منه طول الستاب. طيب تعالوا نحل المساله. هو مديك الزد ال هنا 40 بلس جي 10، فهتجيب النورماليزد زد ال اللي هي الزد ال على زد نود اللي هي هتديك كام؟ 0.8 بلس جي 0.2. فالمفروض هتطلع حاجة هنا 0.8 بلس جي 0.2، نقطة هنا كده مثلا، دي نقطة الزد ال. بنجيبها ازاي؟ نفس الكلام، بشوف الدواير الريال اللي هي الكاملة عندي فين دايرة ال 0.8 سوري، وبعدين هطلع فوق ولا انزل لتحت على حسب الإشارة اللي موجودة جنبي. الإشارة بوزيتيف فهطلع فوق لحد ما اقطع الدايرة اللي ليها الدايرة اللي هي نصها مرسوم بس اللي ليها فاليو 0.2. كده جبت الزد ال. هعمل ايه؟ هرسم دايرة الكونستنت جاما سيركل. هرسمها ازاي؟ من السنتر بتاع سميث تشارت لحد نقطة الزد ال بفتح البرجل بتاعي وارسم الدايرة. خلاص الدايرة دي بتترسم ازاي؟ من السنتر بتاع سميث تشارت لنقطة الزد ال، ده فتحة البرجل، وارسم الدايرة بتاعتي. اجيب الواي ال ازاي؟ همد خط من نقطة الزد ال تعدي بالسنتر لحد ما تقطع الدايرة الحمراء دي تاني. النقطة اللي قصادي دي هي دي الواي ال بتاعتي. تمام؟ فالزد ال هترسم دايرة الكونستنت جاما، هتمد خط يمر بالسنتر لحد ما تقطع الدايرة تاني اللي انت رسمتها دي، تجيب نقطة الواي ال بتاعتك. المفروض اعمل ايه؟ هتحرك من الواي ال مسافة دي، من هنا اعرف اجيب الدي المفروض لحد ما اوصل فين؟ للواي اي. الواي اي الكونديشن بتاعها ايه؟ ان الريال بارت بتاعها ب1 والايماجينري بارت هاخده واحط الفاليو بتاعت الستاب. طيب
يبقى هتحرك من نقطة الواي ال لحد ما اوصل للريال بارت بواحد. فين دايرة الريال بارت بواحد؟ دي. تمام؟ طيب هتحرك المفروض من نقطة الواي ال لحد ما اقطع الدايرة دي في انهي اتجاه؟ انا واقف عند اللود، المفروض اتحرك كده في اتجاه مين؟ في اتجاه الجنريتور. اتحرك على انهي دايرة؟ الدايرة اللي هي الحمراء. كويس، هو كلوك وايز على الدايرة الحمراء دي. يبقى هتحرك كده لحد ما اوصل ان انا اقطع الدايرة دي. ففي نقطتين، دي نقطة الواي اي واحد، في لفة تانية كده دي نقطة الواي اي اتنين. دي ايه؟ ليه ما مشيتش من الزد ال؟ انا شغال شنط ستاب مش سيريز. لو انا سيريز ببتدي من الزد ال وابتدي اتحرك منه لحد ما اوصل، يعني لو انا بشتغل سيريز ستاب هتحرك من الزد ال لحد ما اوصل لتقاطع النقطتين دول. ده لو سيريز ستاب. ليه؟ لانك في الاخر بتشتغل السيريز الاسهل انك تشتغل على الزد، لانك بتجمع ساعتها الانبوت امبيدنس بتاعت الستاب زائد الانبوت امبيدنس اللي انت شايفها من اللود بتاعك. هنا الاسهل في الشنط انك تشتغل على مين؟ على الادميتنس، لانك في الادميتنس البارل بتجمع الوايات مع بعض مش الزدات. فالاسهل انك تشتغل على الادميتنس هنا. تمام؟ فبتجيب الزد ال وبعدين تقلبها واي ال وبعدين منها تمشي المسافه دي لحد ما تجيب الواي اي. كويس؟ ده الفرق بين السيريز والشنط المفروض يعني. حتى في الدبل ستاب المفروض نفس الكلام. لو انت بتشتغل على سيريز دبل ستاب المفروض بتتحرك من الزد ال عادي. لو بتتكلم على بارل دبل ستاب بتتحرك من الواي ال. كويس؟ فاي حاجه شنط بتشتغل على الواي عشان بتجمع الحاجات مع بعضيها. اي حاجه سيريز بتشتغل على الزد عشان بتجمع الحاجه مع بعضيها برضه. طيب لا، السنجل ستاب ما فيهاش اي حاجه في اللمبد وفي الدبل ستاب. بعد كده هنبقى في حوار الدواير دي، لكن هنا دي ما فيهاش اي حاجه. انت بترسم بس الدايره دي وبتتحرك من نقطه الواي ال، ما بترسمش اي حاجه ثانيه، ما بترسمش اي دوائر ثانيه. طيب هنجيب نقطه الواي اي واحد والواي اي اتنين، هما المفروض يطلعوا ايه؟ في حد بيعمل حاجه ولا مفيش؟ واحد ماينس جي حاجه حد بيعملها؟ حد بيعمل؟ ولا نكتب اي رقم؟ بس الرقم ده مش هيبقى حقيقي. ايه؟ دي تحت، التانية فوق. صح؟ مش احنا قلنا اللي فوق ده بنقرا دايما الفاليوز بتاعت الاكسات بالبوزيتيف، وتحت بقرا دايما الاكسات بتاعتك بالنيجاتيف، النص التحتاني والفوقاني. حد بيحل؟ مش مهم، خلاص هتطلع مثلا 1.5. ماشي؟ مثلا مش لازم ده، مش ده الرقم الحقيقي. فمثلا طلعت 1.5. كويس؟ خلاص انا كده جبت الواي اي بتاعتي. من هنا خلاص اعرف اجيب مين؟ اعرف اجيب الدي. اجيب الدي ازاي؟ المسافه المفروض ما بين الواي ال وما بين الواي اي 2، الحته دي كده الدي واحد. ده الديزاين الاولاني، صح؟ الدي واحد دي هتحسبها ازاي؟ هتشوف البوزيشن بتاع الواي ال ده على الويف لينث توورد الجنريتور، تقرا الرقم اللي هنا كام، وبعدين تجيب الواي اي 1 وتقرا الرقم اللي على الويف لينث توورد الجنريتور وتطرح الرقمين دول من بعض. تمام؟ ده كده الدي الاولانيه. الدي الثانيه، الدي الثانيه المفروض منين لفين؟ المفروض من هنا برضو انت ماشي في اتجاه اللود، فهتاخد كل دي الدي 2 بتاعتي. كويس؟ فالدي 2 ممكن تجيبها بطريقتين، انك يا اما هتاخد الرقم ده والرقم ده وتطرحهم من بعض وبعدين تزود نص عشان انت بتجيب الناحيه الثانيه مش الناحيه دي. لما تطرح الرقمين من بعض بتجيب الحته دي، احنا عايزين الحته الثانيه، فهتطرح من الرقم اللي انت هتجيبه ده نص. كويس؟ يا اما هتقسمها حتتين زي ما قلنا المره اللي فاتت، هتجيب من هنا لهنا الطول ده قد ايه وتزود عليه البوزيشن ده كام. تمام؟
من الواي ال لحد الواي اي 2 في اتجاه الجنريتور. لازم في اتجاه الجنريتور، يعني ما ينفعش تاخد دي، ما ينفعش تاخد المسافه دي. لا انت واقف فين؟ انت بتبتدي منين لفين؟ من هنا لهنا. لو هتتحرك من واي اي للواي ال يبقى انت بتتحرك ساعتها منين لفين؟ من الانبوت لللود، صح؟ يعني انت في اتجاه اللود يبقى هتمشي كده من هنا في اتجاه اللود، يبقى كاونتر كلوك كويس. في الاخر هتطلع نفس المسافه بس تاخد بالك من الاتجاهات. ايوه نص ناقص الرقم ده بالظبط، لان اللي انت لو طرحتيهم من بعض هتجيبي المسافه دي احنا مش عايزين دي، احنا عايزين اللي قصادها، فنص ناقص الرقم ده. الايه؟ غالبا طيب كده جبت الدي 1 والدي 2، بعد كده عايزه اجيب الستاب وطول الستاب بتاعي قد ايه؟ الايه؟ لا مش جي 1 بلس هاف، المفروض انها البوزيشن بتاع ده بتاع مكان الاثنين والبوزيشن بتاع مكان اللود تطرحهم من بعض، وبعدين الرقم اللي يطلع لك ده اعمل 0.5 ناقص الرقم اللي بيجي. تمام؟ لانك انت البوزيشن ده والبوزيشن ده بتطرحهم من بعض، انت كده بتجيب الطول ده كده، انت بتجيب الحته دي، ومش هي دي اللي انا عايزاها، انا عايزه الناحيه الثانيه النص الباقي. فهتطرح النص اللي هي لامدا على الاثنين اللي هي طول سميث شورت كلها ناقص الرقم اللي بيجي. طبعا الرقم اللي بتجيبوه ده في الاخر لازم تضربوه في اللامدا كويس، لان احنا اللي بنجيبه ده كله نورماليزد. طيب ساعات في الامتحان برضو المفروض تجيبوا رقم بالمتر، فالمفروض تحسبوا اللامدا بتاعتك على حسب هو لو مديك الفريكونسي ومديك الفي فيز بتاعتك بكام، لان الفي فيز هتفرق. لو هو قايل لك مثلا الترانسميشن لاين ده اير عادي، فخلاص هتبقى سي على الفريكونسي بتاعتك، هي دي اللامدا اللي انت شغال عليها. لو هو قايل لك لا ان اللاين ده ليه ابسلون ار، او الماده اللي متصنعه منها الدايلكتريك ليها ابسلون ار، فالمفروض تعمل ايه؟ اللامدا ساعتها هتجيبها انها في فيز على الفريكونسي، والفي فيز دي اللي هي سي على روت ابسلون ار المفروض. تمام؟ من ساعات يبقى عايزها بالمتر مش عايزها بدلاله اللامدا بس. طيب كده جبنا خلاص الدي 1 والدي 2، عايزين نديزاين الستاب اجيبه ازاي؟ المفروض ان الجزء الايماجينري بتاع الواي اي ده بالنسبه لي هو ده نيجاتيف الفاليو بتاعت الستاب، صح؟ الايماجينري ده انا عايزه اطيره عشان اوصل لان الواي انبوت بتاعتي تبقى بواحد، فهاخد الايماجينري بارت واعكس اشارته وديزاين الستاب على كده. فانا المفروض الواي ستاب الاولانيه، المفروض الواي ستاب 1 هتبقى جي 1.5 والواي ستاب 2 ماينس جي 1.5. بعكس اشارتها عشان في الاخر لما اجمع الواي اس دي مع الواي اي تديني الواي انبوت اللي هي الواحد في الاخر. طب اجيب الواي اس 1 اللي هي ب1.5 جي نعملها ازاي؟ بالظبط الريال بارت بتاعي بزيرو اللي هي الدايره الكبيره بتاعت سميث تشارت، والمفروض ان الريال بارت بتاعي سوري الايماجينري 1.5، فهتطلع النقطه حاجه هنا كده. دي كده الواي اس الاولانيه اكبر دايره على سميث تشارت، وبشوف الفاليو بتاعت الايماجينري دي بكام، وبشوف الخط او الدايره اللي مرسومه او نص الدايره اللي مرسومه عندي بتقطع فين الدايره الثانيه اللي هي الزيرو. كويس؟ هي دي نقطه الستاب الاولاني. طب عايزه اجيب طول الستاب الاولاني ده على حسب هو شورت سيركت ولا اوبن سيركت. لو هشتغل على شورت سيركت ستاب، لو هشتغل على شورت سيركت فين نقط الشورت سيركت؟ بالظبط. انا لما كنت شغال على انها امبيدنس تشارت، يعني انت شغال على زد ال، بتبتدي من الزد ال وبتبتدي تتحرك، فانت كده شغال امبيدنس تشارت. فكنا بنقول ان اللي على الشمال دي هي الشورت سيركت واللي على اليمين بالنسبه لي دي هي الاوبن سيركت. كويس؟ لو انا شغال ادميتنس تشارت يعني قلبت الزد الواي، بعمل ايه؟ اماكن الشورت والاوبن دول بيتعكسوا، فانا مكان الشورت سيركت بالنسبه لي هي دي دلوقتي، والاوبن سيركت هي هنا، ده عشان انا شغال مين؟ ادميتنس تشارت مش امبيدنس. طيب فانا لو شغال شورت سيركت فهتحرك من نقطه الواي اس لحد الشورت سيركت في اتجاه ايه؟ احنا قلنا المره اللي فاتت
في اتجاه اللود بالظبط. فانا هتحرك من واي اس 1 من هنا كده، المفروض كل دي، ده لو انا شورت سيركت هتبقى هي المسافه دي كلها، دي ال اس 1. المسافه دي كلها هتجيبها ازاي؟ ماشي، يا اما هتاخد المسافه دي اللي هي الطول ده قد ايه، اللي هو تقرا الرقم اللي هنا على طول بكام، وبعدين الازرق سوري، تقرا الرقم اللي هنا بكام وتزود عليه كام؟ ربع، اللي هي نص التشارت بتاعتك. نص التشارت هي ربع. او انك تعمل ايه؟ انك تجيب نص ناقص الحته دي ايا كان، نص ناقص المسافه اللي هي الحته الصغيره، يا اما هتقول انها الحته دي المسافه دي اللي هي الرقم اللي هتقراه هنا على طول وتزود عليه ربع دايره. دي كده ال اس 1. طيب ال اس 2 هتبقى العكس، انا عندي الواي اس 2 هتبقى فين؟ هتبقى تحت هنا، وليكن دي. ساعتها المسافه اللي هي الحته دي بس، دي كده ال اس 2. انا كل حاجه في السباق ببقى ماشي كود جنريتور، ما عدا لما اجيب الالات هي اللي ببقى ماشي كود تويرد اللود. لو هتبتدي من عند النقطه بتاعت الواي اس، لو هتبتدي من الشورت سيركت. لا انا مش بتكلم على شورت كود، انا بتكلم. ايوه، ما انا بقول لك لو بتبتدي من الشورت او الاوبن بتمشي في اتجاه الجنريتور برضه. ازاي بتبتدي الشورت او الاوبن؟ منين؟ تقف هنا وتلف لحد ما توصل هنا. لحد نقطة شورت سيركت او الاوبن سيركت بالظبط، في اتجاه اللود بقى. ايوه، في اتجاه العكس اللي هو كاونتر كلوك وايز. طيب كده خلاص انا جبت الالات. هو بيقول لك بقى لو انا بستخدم الستوب ده مش عايزه اخلي الكاركترستيك امبيدنس بتاعته زي الباقي، يعني انا الكاركترستيك امبيدنس دي 50 وده هيبقى 50، بس انا عايز الستوب بتاعي ده 75 اوم. هغير اللاين اللي انا بستخدمه في الماتش. ايه اللي هيفرق في حل المسألة؟ ايه؟ لا، هي المشكلة كلها هتبقى فين؟ في الستوب، طريقة حساب الستوب. انت في الاول بتعمل الزد ال نورماليزد عادي على اللاين اللي هو ماشي عليه اللي هو ال 50 اوم، وهتتحرك منه مسافة دي لحد ما توصل للواي اي. كويس؟ هتجيب الفاليو بتاعت دي اللي هي الواي اي اللي انت جبتهم، المفروض ان عكس الاشاره بتاعت دول يديك الستوب، بس تاخد بالك ان الواي اس 1 واي اس 2 انا جبتهم هنا دول المفروض نورماليزد بالنسبه لايه؟ ده لل 50 اوم صح؟ يعني الارقام اللي انا جايبها هنا دي نورماليزد بالنسبه لل 50 اوم. لا، انا عايزها دلوقتي نورماليزد بالنسبه لمين؟ لل 75. فهتفرق بس في حساب الالات، فهتغير الواي اس دي، تفك النورماليزيشن الاول، يعني تفكها من ال 50 وبعدين تعمل لها نورماليزيشن بالنسبه لل 75 بالظبط. فدي كانك هتعمل ايه؟ هتشتغل على 75 اوم عشان افك النورماليزيشن، هضرب في 1 على 50 صح اللي هي الواي نود، وبعدين هقسم المفروض على على 1 على 75، فكانك بتضرب في 75. فكأن الفاليو دي هتبقى تضربها في الاخر في الزد نود بتاعت الستوب على الزد نود بتاعتك، يعني الفاليو الجديده اللي انت عايزها دي هي الزد نود بتاعت الستوب على الزد نود اللي انت شغال عليها في الاخر عشان تفك النورماليزيشن. كويس؟ طبعا لو شغال اوبن سيركت بتحرك للنقطه دي، يعني هشتغل من الواي اس لحد هنا، ومن الواي اس 2 هلف كل اللفه دي. كويس؟ لو انا اوبن سيركت. دلوقتي مسألة 1، مسألة 2 اللي هي شبه دي، مسألة 3، مسألة 4 حليناها المرة اللي فاتت، مسألة 5 دي ايه؟ شنط ستوب. ماشي. مسألة 6 هي الدبل ستوب، يبقى ناقص مسألة 3 وبعدين نتكلم عن لامدا باي 4 لامدا باي 4 ترانسفورميشن هنا في الشيت ده. لامدا اللي هي الماتشنج باستخدام اللامدا باي 4 يعني.
تعالوا نشوف المسألة الثالثة. المسألة الثالثة بيقول لك ايه؟ المسألة الثالثة بيقول لك عندك lossless transmission line ليه characteristic impedance 50 اوم، وبيقول لك ان هو عايز يماتش اللاين ده مع اللود، يعني الزد ال بتاعتي ب 40 بلس جي 10 اوم، ومديك الزد نود ب 50 اوم، وبيقول لك ان اللاين ده lossless، وبيقول لك ان هو عايز يماتش الزد ال ده مع الزد نود دي باستخدام لاين اللاين ده ليه characteristic impedance R نود برايم والطول بتاعه ال برايم، وعايزك تجيب ال برايم والار نود برايم دول بكام. هو بيقول لك عندك lossless transmission line characteristic impedance بتاعته R نود ومديك الزد ال، وبيقول لك انه عايز يماتش الزد ال مع الار نود دي باستخدام لاين تاني في النص، نعمل ترانسفورميشن، واللاين ده ليه طول اسمه ال برايم characteristic impedance اسمها R نود برايم. طيب اعملها ازاي دي؟ مش بسميث تشارت، هنحلها عادي. لا دي مش فيهاش سميث، عامله زي اللامدا باي 4 كده. لامدا باي 4 ما فيش سميث، ما بتستخدمش فيها سميث تشارت. هنحلها ازاي دي؟ ماشي، عشان تعمل كده لو انت عايز الار نود برايم دي بتساوي جذر الار نود او الزد نود في الزد ال. الكيس دي امتى بتحصل؟ لو طول اللاين ده قد ايه؟ لامدا باي 4، وما ينفعش اعمل ماتشنج باستخدام لامدا باي 4 غير لو اللود بتاعي ماله ريال، صح؟ يعني لو الزد ال بتاعتي دي ريال بس اقدر استخدم اللامدا باي 4 ترانسفورميشن. ان هو انت اللامدا باي 4 ده لوسلس لاين، فانت او لو لوس، يعني احنا بنستخدم دايما لاين زي لو لوس يا لوسلس، فالكاركترستيك امبيدنس بتاعتك ريال. كويس؟ فانت لما تيجي تاخد الجذر ده عشان تجيب الكاركترستيك امبيدنس بتاعت اللاين اللي هو ترانسفورميشن في النص، مش هيطلع ريال بارت دي ساعتها كده، مش هتطلع ريال، مش هيبقى ولا لوسلس ولا لو لوس لاين، مش هتعرف تديزاين كده. يبقى لازم تخلي الزد ال ريال. هو انا ايه اللي يخليني ما افهمش السؤال اللي ده سنجل ستوب؟ انا كنت فاكرها سنجل ستوب. لا لو ستوب هيقول لك سنجل ستوب، لازم يقول ستوب، لازم يقول كلمه ستوب عشان تحط حاجه هنا، او هيقول لك حط مثلا لامبد اليمنت بعد الطول ده، فساعتها هتشتغل زي على سميث تشارت عادي. لكن هو قال لك لا انا عايز احط لاين في النص بس ليه ار نود برايم وطوله ال برايم، من غير ستوب ولا من غير لامبد اليمنت احطها في الاخر. انت لو هتعمل كده ما ينفعش تعمل ده الا لو طول اللاين يعني لامدا. طبعا دي القانون ده لو ال بتاعتك بلامدا على 4، ده لو ال برايم بتاعتك لامدا على 4 القانون ده صح، وما ينفعش استخدمه غير لو الزد ال بتاعتي ريال. خلاص تعالوا نتكلم عن لامدا باي 4 ترانسفورميشن دلوقتي. لو انا عايز استخدم لامدا باي 4 زي ما الباشمهندس قال، بس الزد ال بتاعتي ايماجينري، اعمل ايه؟ تعمل ايه؟ كويس، مش هحط بقى حاجه، يعني مش هحط لامبد اليمنت، لا انا ممكن اتحرك من الزد ال مسافه معينه واوصل لنقطه يكون فيها الانبوت امبيدنس بتاعتي ريال بس ولا لا؟ يعني هل ممكن اعمل كده؟ احط لاين اللي هو الار نود عادي، والمسافه دي اللي هي دي، بس بحيث ان الانبوت امبيدنس ده طبعا لو هخلي ده لامدا على 4 ماشي، بس ساعتها الانبوت امبيدنس بتاعتي دي اخليها ريال بس ولا لا؟ في الكيس دي ممكن نستخدم فيها بقى سميث تشارت. ازاي؟ فانا لو هستخدم لامدا باي 4 سيكشن لازم الانبوت امبيدنس بتاعتي تكون ريال، او اللود امبيدنس بتاعتي ريال. لو هي مش ريال اجبر نفسي ان انا اخليها ريال، فهبعد عن اللود مسافه معينه وبعدين احط ترانسفورميشن اللي هي لامدا باي 4. هبعد عن اللود بقى مسافه قد ايه لحد ما اوصل للريال دي؟ تعالوا نشوف.
طيب فهي نفس المسألة اللي فاتت، هجيب الزد ال نورماليزد الأول اللي هي هتديك نفس الكلام، زد ال نورماليزد هتديك 0.8 بلس جي 0.2 اللي هي نفس النقطة اللي احنا كنا شغالين عليها. نرسم الدايرة بتاعت الكونستنت جاما سيركل. فين النقط بقى اللي تديك أبعد عن اللود مسافة وألاقي الانبوت امبيدنس بتاعتي ريال بارت بس؟ فين نقط الريال بارت؟ فين نقط الايماجينري فيها بصفر؟ الخط اللي هو الهوريزونتال ده، صح؟ الخط ده بالنسبه لي هو النقط اللي عليه اي نقطه على الخط ده قيمه الامبيدنس بتاعتي بتكون ريال بس، صح؟ فانا واقف هنا دي الزد ال، هتحرك من الزد ال في اتجاه الجنريتور على كونستنت جاما سيركل، يعني بتحرك على لاين، انا حاطط لاين، فهتحرك من هنا لحد النقطه دي اللي هي كاني بجيب ايه؟ بالظبط كاني بجيب الدي ماكسيمم فولتج، صح؟ بجيب البوزيشن بتاع بعد اول فولت او الماكسيموم عن اللود قد ايه، وساعتها قيمه الانبوت امبيدنس تكون بكام؟ عند الماكسيموم ري اللي هي كام؟ فاكرين كانت بتساوي ايه دي؟ الاس دبليو ار بالظبط، الاس. فالمفروض هي الزد انبوت هتبقى اس في الزد نود، صح؟ لو عايزه اجيب مكان الريال بارت الثانيه اللي هي النقطه دي اللي هي هجيب البعد ده، يبقى بعد اول مينيمم او اول فولتج مينيمم عن اللود قد ايه، وساعتها النقطه دي هتبقى 1 على اس قيمه الانبوت امبيدنس بتاعتك. فانت دي بالنسبه لك دي لو انت هتستخدم لامدا باي 4، الكيس بتاعت لامدا باي 4 لازم يكون اللود بتاعك ريال، فهتحول اللود بتاعك لريال، فهتبعد عن اللود مسافه يا اما دي ماكسيمم يا اما دي مينيمم. الاحسن طبعا في الديزاين تاخد القصير، يعني ملهاش معنى ان انا اخد الطويل، بس يعني لو في الامتحان جالك فالمفروض يا دي يا دي، الطولين دول ينفعوا، فيا اما هتجيب اول ماكسيموم يا اما اول مينيمم، والمسافه دي هتبقى هي الدي بتاعتك، والانبوت امبيدنس هتبقى ايه؟ يا اما اس في الزد نود يا اما هتطلع كام؟ زد نود على اس، على حسب انا الدي ماكسيموم ولا الدي مينيمم بتاعتي. فانا لو هي فالار نود برايم لو انا جايب ال بتاعت الدي هي الدي ماكس، المفروض ان الار نود برايم هتطلع كام في الحاله دي؟ هتطلع جذر اس في الار نود. لو انا بجيب الار نود برايم على ان الطول بتاعي هو دي مينيمم فولتج، يبقى دي هتطلع ار نود على روت اس، وفي الحالتين دول الطول بتاعي يبقى كام؟ ال لامدا على 4. انا كده حطيت الطول لامدا على 4 وبعدين جبت الار نود برايم بتاعتي. طيب ده كده لو انا عايزه استخدم اللامدا باي 4 ترانسفورميشن، كويس؟ تمام ولا ايه؟ عشان في الامتحان غالبا الدكتور هيجيب لكم لامدا باي 4 ترانسفورميشن، احتمال. في الام سي كيو بتاعه بيبقى اسهل شويه من السميث تشارت، هيجيب لكم طبعا سميث تشارت بس يعني غالبا هيحط واحده لامدا باي 4 ترانسفورميشن. تمام؟ فانت لو هتستخدم لامدا باي 4 ترانسفورميشن والزد ال بتاعتك مش ريال، هتبعد المسافه دي هتبقى يا اما بعد اول ماكسيمم فولتج او بعد اول مينيمم فولتج، وساعتها قيمه الكاركترستيك امبيدنس طول اللاين هيبقى لامدا على 4، الكاركترستيك امبيدنس بتاعته هتبقى يا اما الستاندنج ويف ريشيو بتاعت اللاين في الار نود او ار نود على جذر الاس اللي هي الستاندنج ويف ريشيو، على حسب انا واخد المينيمم ولا الماكسيمم بتاعتي. كويس؟ ايه؟ جت منين؟ ما الزد ال ساعتها مش هتبقى زد ال هنا، الار نود برايم هتبقى روت الار نود في كام؟ في الزد انبوت، صح؟ الزد انبوت دي هتبقى بكام؟ مره هتبقى اس في الار نود لو انا بعد اول ماكسيموم، ومره ار نود على اس. طيب لو انا مش هستخدم لامدا باي 4 ترانسفورميشن، وهي دي غالبا اللي الدكتور كان عايزه في السؤال، يعني هو مش عايزك تستخدم لامدا باي 4 هنا، هو كان عايزك تعمل ديزاين للاين جديد ليه طول ال برايم وار نود برايم يكون لوسلس برضه. تعمل ايه؟ يعني مش عايزه استخدم لامدا باي 4، انا هحط الزد ال هحط اللاين ده على طول وراه لازق في الزد ال كده،
ال برايم والار نود برايم دول يبقوا بكام؟ بالظبط. فانت هتجيب صح تمام، فهتجيب الانبوت امبيدنس من هنا، الزد انبوت اللي هي كام؟ اكتب القانون بتاعها ازاي؟ المفروض زد نود في زد ال بلس جي زد نود. مين بقى زد نود؟ ار نود داش، تمام؟ لان هو ده اللاين اللي انا همشي عليه، ده اللاين اللي انا بص عليه. فتبقى ار نود برايم في زد ال بلس جي ار نود برايم تان بيتا ال برايم على ار نود برايم بلس جي زد ال تان بيتا ال برايم، تمام؟ ودي المفروض انا عايزه تساوي كام؟ تساوي الار نود. فهتفك الايكويشن دي وتساوي الريال بالريال والايماجينري بالايماجينري، كويس؟ وتجيب الفاليو بتاعت الار نود برايم والال برايم بتاعتك تبقى بكام، تمام؟ يعني المفروض تبقى كده الار نود برايم زد ال بلس جي ايوه دي اللي هي زد نود اللي هي 50. بالظبط، ان ده مش هيطلع لامدا على 4 ساعتها ال برايم ده مش هيطلع لامدا، هيطلع لك 0.3 تقريبا، والار نود برايم دي هتطلع لك تقريبا نفس الفاليو، قريبه منها، قريب من الفاليو اللي انت هتجيبها منها، بس مش هي، لان الطول برضو طلع قريب من 0.25 قصدي. هو ما قالش بالظبط، فهتضطري تعمليها بالطريقه دي. طبعا دي زد ال دي فيها ار ال، مش ما ينفعش تاخد الريال هنا على طول، دي ار ال بلس جي اكس ال، ودي هنا فيها ار ال بلس جي اكس ال. المفروض تفكوا الاول عشان تشوف مين الايماجينري ومين الريال من الاول. المعادله دي هتبقى هكتبها لكم بالتفصيل في السكشن. بس في حته عايزه اقولها، هي ايه مشكله اللامدا باي 4 ترانسفورميشن؟ يعني حتى لو انا عندي زد ال ريال، عندي زد ال ريال، ايه مشكله اللامدا باي 4 ترانسفورميشن؟ بالظبط، الباندويث بتاعها ضيق قوي، كويس؟ ففي قانون كده الدكتور كتبه لكم انك تعرف تجيب منه الباندويث، عشان الحته دي مهم لازم تكونوا عارفينها. هو القانون ده على فكره موجود في فورمولا شيت، فانت لازم تكون عارف ازاي تعرف تطبق القانون ده. المفروض ان هي ايه؟ اكتب هنا احسن. طيب فانا لو زد ال بتاعتي ريال والطول اللي انا واخده لامدا باي 4، المفروض ان الطول ده بيبقى لامدا باي 4 عند فريكونسي معينه بس، صح؟ يعني لامدا باي 4 دي، اللامدا دي هي فاليو معينه عند فريكونسي معينه. اول ما ابعد عن الفريكونسي دي المفروض ان الطول بتاعي ده خلاص ما بقاش شايفاه لامدا باي 4. فايه اللي بيحصل في شكل الجاما بتاعتي، شكل الرسمه بتاعت الجاما؟ المفروض كنتوا خدتوا مشروع الحقيقه عشان تفهموا بنقول. ماشي، المفروض ان الجاما دي انا بعمل ماتشنج، الجاما بتاعتي المفروض عند الماتشنج بالظبط تبقى بكام؟ تبقى بصفر، صح؟ فعند الماتشنج بالظبط عند الفريكونسي اللي انا عامل عندها ماتشنج المفروض تبقى بصفر، دي اللي هي الاف نود. عند الفريكونسي اللي عندها اللامدا ال بتساوي لامدا على 4 بالظبط.
اول ما هوسع او ابعد عن الاف نود دي او الفريكونسي بتاعتي اتشفتت شويه، ايه اللي يحصل في الجاما؟ الفاليو بتاعتها المفروض او الزد انبوت ما بقتش المفروض مش هتطلع ار نود دايركت، لان انا في الاخر مظبط الار نود برايم دي انها بكام؟ دي جذر الار نود في الزد ال. الفاليو دي مش هتتغير، يعني الفاليو بتاعت الكاركترستيك امبيدنس دي مش هغيرها خلاص. فانا بالديزاين لامدا باي 4 سكشن ده على الكاركترستيك امبيدنس دي، وطوله بحطه لامدا على 4 عند فريكونسي معينه. بس لو الفريكونسي بتاعتي اتشفتت شويه مش هبقى شايف هنا الانبوت امبيدنس، مش هتبقى بتساوي الار نود لو الفريكونسي مش بتساوي الاف نود. تاني المفروض ان انت لما بتعمل ال بتاعتك دي لامدا على 4، المفروض ان الانبوت امبيدنس انت عايزها بار نود، وعشان تعمل كده كنا بنحط الكاركترستيك امبيدنس اللي في النص دي انها ار نود في الزد ال تحت الروت، صح؟ والطول ده لامدا على 4. حلو؟ بس لامدا على 4 دي عند فريكونسي كام؟ فريكونسي معينه اللي هي الاف نود بتاعتي دي. لو السورس بتاعي اتغير، السورس اللي انا حطيته اتشفت شويه عن الاف نود، ما عرفتش اظبطه انه يكون اف نود بالظبط، ايه اللي هيحصل؟ ساعتها الار نود برايم دي خلاص هي جذر ار نود في الزد ال، بس ساعتها الانبوت امبيدنس بتاعتي مش هتبقى ار نود بالظبط. ليه؟ لان الطول ما بقاش لامدا على 4 بالنسبه لي دلوقتي عند الفريكونسي الجديده، ال ما بقتش لامدا على 4. على فكره الحته دي ممكن تسالوا فيها برضو في المسائل العاديه، مسائل الترانسميشن لاين العاديه، ممكن يغير لك الفريكونسي والطول في النص، مثلا كان قايل لك في المساله الاول لامدا على 4، وراح مغير الفريكونسي، الطول اللي في النص بالنسبه لك ما يبقاش بقى لامدا على 4، يبقى مثلا لامدا على 2، يبقى لامدا على 8، ايا كان. شوف الريشيو تبقى متغيره ازاي. مش عارفه احنا حلينا مساله زي دي ولا لا، متهيألي حلينا واحده شبهها. ايه؟ الطول ده الطول بالظبط اللي هو الالكتريكال، الكتريكال لينس. هو بقى بيديني بيتا ال في المساله بيبقى مديك ال او بيتا ال، مش هتفرق. عايز يبقى برضه على 4 ما هو بيديك ال، يقول لك ال مثلا وانا شغال عند الاف دي، ال ده كان بلامدا على 4، انا خليت الاف دي اف على 2 بالظبط، فيزيكال لينس صح؟ فايكويفالنت اللامدا على 4، اللامدا عند الفريكونسي دي مثلا كانت 30، يبقى ال دي كانت بكام ساعتها؟ ب 7.5، ماشي؟ يعني 7.5 سم، مش هو 7.5 سم بالنسبه للفريكونسي انت شغال عليها، كان بالنسبه لك ده لامدا على 4. لما الفريكونسي تتغير اللينس هيفضل 7.5 سم، بس ما بقاش بقى لامدا على 4 لان اللامدا اتغيرت. بالظبط كده الالكتريكال لينس اتغير. بالظبط ال دايما هتفضل ثابته، ده فيزيكال لينس، ده الطول ده كده ثابت بالسنتي او بالمتر. اللي بيتغير بالنسبه لك اللي هو الالكتريكال لينس، البيتا في ال بالظبط. لا ما هو خلاص هي المساله دي، فعشان كده بيقول لك انت ما ينفعش تشتغل في المساله دي غير على رينج فريكونسي معين. عشان كده جاب لكم الجاما ام والثيتا ام، حته الجاما والثيتا ام دي اللي هي ايه؟ اكبر جاما انا اقدر استحملها عندي في الديزاين قد ايه؟ يبقى هو ده الرينج الفريكونسي اللي انا اشتغل عليه، هو ده الباندويث. يعني ما ينفعش اخرج بقى بره الباندويث اللي انا هديزاين عليه ده. فانت بعد ما لو الفريكونسي بتاعتك اتغيرت، المفروض ان الجاما بتاعتك بتبدا تطلع كده. فهو في المساله المفروض بيقول لك اعلى جاما الديزاين يقدر يستحملها، يعني اعلى ريفليكشن بيديها لك اللي هي الجاما ام دي. الباندويث بتاعك هيطلع هي الحته دي كده الباندويث. هي دي اللي الدكتور حسبها لكم في المحاضره. المفروض هو حسبها ازاي؟ حسبها عادي، جاب الجاما انها زد انبوت ماينس الزد نود، والزد نود دي اللي هي برايم المفروض بتاعت اللاين. بيجيب الجاما هنا، بيجيب الجاما عند الحته دي. فهي الزد انبوت اللي انا هشوفها من هنا ماينس الزد نود برايم بتاعت اللاين اللامدا باي 4 على زد انبوت ده الزد نود برايم. هتجيب الزد انبوت دي ازاي؟ سوري دي الزد نود العاديه، اسف. دي الزد نود العاديه، لان بشيل كل ده بحط مكانه الزد انبوت. الزد انبوت هي اللي هيبقى فيها الار نود برايم.
والمفروض ان الزد نود برايم دي دايما ثابته، هي الجذر الزد نود مضروب في الزد ال، الرقم ده مش بيتغير. اللي بيتغير بالنسبه لك هي الثيتا دي، هي اللي هتتغير. بس الثيتا دي هتبقى كام؟ بتحسب بقى، بتحط القانون ده، الاثبات برضه هيكتبه لكم في الشيت. بتحط الزد انبوت هنا، وبعدين تحاول توصل انها تبقى بس فانكشن في الزد ال والزد نود بس، والزد نود برايم. يعني هتوصل دي انها فانكشن في الزد نود والزد ال والثيتا. بعدين تاخد المعادله دي وتعوض فيها بكام؟ انت عايز اكبر فاليو ليك هي الجاما ام، فهتاخد المعادله اللي طلعت لك دي وتعوض بالجاما ام، وتجيب الثيتا بتاعتك اللي هي بيتا ال، مره تعوض عنها بالفاليو اللي هنا اللي هي ثيتا ام، مره تعوض عنها بالفاليو اللي هنا اللي هي باي ماينس ثيتا ام. المهم دي طريقه الشرح، يعني مش مشكله، مش هو ده اللي انتوا هتحتاجوه في الامتحان. انت في الاخر عايز القانون بتاع الباندويث اللي هو موجود عندك في الفورمولا شيت. دلتا اف على اف نود هو هتلاقوه موجود في الفورمولا شيت دايركت للسنجل سيكشن المفروض. ده الباندويث بالظبط، ودي السنتر فريكونسي اللي انت شغال عندها. المفروض ان دي هتساوي 2 ماينس 4 ماشي. الجاما ام بقى دي مين؟ الجاما ام دي انت اللي هتحتاجيها غالبا. الجاما ام دي ازاي اجيبها ازاي؟ هو لازم يكون مديها لك، فهو عاده في المسائل يا اما هيديك الجاما ام يقول لك الماكسيموم جاما دي بكام، يا اما هيديك كده يقول لك ان الاس دبليو ار بتاعتك لازم تكون اقل من او تساوي رقم. تمام؟ فانت لازم تكون شغال ان الاس دبليو ار بتاعتك ستاندنج ويف ريشيو ما تزيدش عن رقم معين. كويس؟ فهتاخد الرقم ده وتعمل ايه؟ هو الرقم ده الماكسيموم، هو ده الحد بتاعك، هو ده اللي هتساويه بواحد ماينس جاما، واحد بلس جاما ام على واحد ماينس الرقم اللي هيديهولك اللي هو الرقم الكبير او الاس دبليو ار الماكسيموم اللي مديها لك، منها تجيب الجاما ام، منها ترجع تجيب الدلتا اف على اف نود. عادة في الامتحان بتبقى عايزها ايه؟ مش عايزها الباندويث بكام، وعايز البرسنتج بتاعت الباندويث دي قد ايه، فالمفروض الرقم اللي انت هتجيبه ده تضربه في 100 في الاخر، غالبا هو الاختيارات هتبقى برسنتج. تمام؟ المفروض ان دي اخرها كده، لو احنا بنرسم مع البيتا ال بقى مع الثيتا، يعني بنرسم مع البيتا ال مش مع الفريكونسي. المفروض ان المسافه دي هو بيعتبرها انها سيمتري، اخرك هنا البيتا ال الماكسيموم بتاعها باي، فبيعتبر ان من هنا لهنا هي قد من هنا لهنا. ها؟ من هنا تقدر تعرف ان اللامدا باي 4 سيكشن لوحدها كده النارو باند بتحصل امتى؟ لو الزد ال بتاعتك مالها بعيده قوي عن الزد نود، هتلاقي ان الباند بتاعتك بتقعد تضيق قوي كل ما الزد ال الريال بارت بتاعها اكبر بكتير قوي من الار نود، هتلاقي ان الباند ويدث بتاعك بيضيق. يعني لو جربتوا المعادله دي ما تروحوا جربتوا ترسموا الجاما بالزد ال كبيره قوي عن الزد نود والزد ال قريبه قوي من الزد نود، عشان كده في بعد كده انتوا استخدمتوا المالتي سيكشن، يعني بدل ما استخدم سيكشن واحد واجيب نارو باند اعمل ايه؟ انقل بالراحه، يعني انقل بدل ما انقل من جاما بكذا لجاما بزيرو مره واحده، لا بنقل بالراحه ستيب باي ستيب، فبنقل الزدات تبقى بطيئه، بدل ما بيبقى الزد مثلا هنا 300 وهنا 50 فهلاقي اللي في النص دي مثلا 200، لا انقل بقى من 300 ل 250 ل 200 ل 150 ل 100 وهكذا، انقل بالراحه رينج بالراحه بحيث ان انا اقدر اوسع الباند بتاعي. لما بتنقل كده مره واحده بيضيق لك الباند شويه. لو جربتوا المعادله دي على ماتلاب ولا حاجه، معادله الجاما وجربتوا ترسموها هتبان لو انت بتجرب الزد ال كبيره بعيده قوي عن الزد نود او الزد ال قريبه من الزد نود، هتشوف ان الباند ويدث بتاعك بيوسع لو الزد ال اقرب للزد نود. عشان كده استخدمنا حوار المالتي سيكشن اللي هنقوله بعد الميد ترم. بس واحنا كده المفروض خلصنا.
في حاجه واحده بس عايزه انوه عنها، ان هي لو هو مديك مثلا في الاستاب العكس. يعني ايه؟ يعني احنا طول الوقت احنا اللي بنديزاين، يعني احنا اللي بنجيب بعد الدي وبنجيب طول الاستاب قد ايه. لا، في مره في امتحان جابوا ان هو كان عايز الزد ال بقى، يعني مديك طول الاستاب وبعد الاستاب عن اللود قد ايه. هو كان مديك بعد الاستاب عن اللود وطول الاستاب قد ايه، وكان بيقول لك لا هو عايز بقى الزد ال، يعني العكس، يعني طول المسائل هو بيديك الزد ال وانت المفروض تبدا تتحرك منها وتجيب الاستاب بعد الاستاب وطول الاستاب قد ايه. هو هنا عامل العكس. نعمل ايه؟ ازاي بقى؟ كويس، فهبتدي من الاول خالص. انا هجيب الاول الستوب، صح؟ هجيب من عند الشورت سيركت واتحرك مسافه لمدا على 8 في انهي اتجاه؟ اتجاه الجنريتور. على انهي دايره؟ الدايره الكبيره قوي بالظبط. فهوصل لنقطه الواي اس، صح؟ دي الواي اس اللي انا هجيبها. حلو، جبت الواي اس، بعدين هعكسها وبعدين تمام. فانت تعالوا نرسم كده رسمه كروكي للشكل السميث تشارت هتبقى عامله ازاي. ماشي، دي شكل السميث تشارت. انا دلوقتي ده شنط ستوب، فهبتدي من عند نقطة الشورت سيركت اللي هي فين؟ اللي هي هنا. المفروض اتحرك في اتجاه ايه؟ انا واقف هنا، هبتدي بالعكس، فهبتدي من نقطة الشورت سيركت، ده شنط ستوب صح؟ هتحرك في اتجاه الجنريتور لحد ما اوصل لمدا على 8 صح؟ في اتجاه الجنريتور يبقى همشي كده لمدا على 8، يبقى هلاقي النقطة بتاعتي وقعت هنا. دي كده الواي ستوب بتاعتي صح؟ المفروض بقى ان بعدين اعكسها. ماشي، جبت كده نيجاتيف الواي ستوب. بعدين المفروض ان الواي اي دي المفروض تبقى كام؟ دي المفروض تبقى 1 ماينس الواي ستوب بتاعتي. المفروض اشوف نقطة الواحد اللي هي الريل بارت بواحد، اللي هي انهي دايرة؟ اللي هي الدايرة دي. يبقى دي نقطة الواي اي بتاعتي صح كده؟ تقاطع نيجاتيف الواي اس مع دايرة الواحد هي دي تديك الواي اي. بعدين لا لسه هرسم الكونستانت جاما سيركل. صح؟ المفروض اعمل ايه بقى؟ اتحرك من الواي اي دي في انهي اتجاه؟ توورد اللود صح؟ فهمشي في ازاي؟ همشي كده لمدا على 8 برضه. فانت الرقم يا اما هتقرا من على توورد اللود وتزود لمدا على 8 وتشوف الرقم الجديد كام، يا اما هتطرح من الارقام بتاعت توورد الجنريتور لمدا على 8 وتشوف الرقم اللي انت هتجيبه ده كام. الرقم اللي هتوصل له تمد خط كده. النقطه دي هي مين؟ لا دي الواي ال. انا شغاله على الواي كل ده. دي كده اللي انا وصلت لها، دي الواي ال. همدها الناحيه الثانيه يبقى دي الزد ال بتاعتي. بضربها في زد نوت طبعا بعد ما اقرا الفاليو دي. زد ال كده الايماجينري بارت بتاعها هيطلع ماله؟ نيجاتيف، لانها واقعه في النص التحتاني. ركز كويس ان اللي تحت بقراه بالنيجاتيف واي او زد، اللي فوق بقراه بوزيتيف واي او زد. كويس؟ الفكره ان الواي او الزد في اللمبد زي اللمبد كومبوننت بتختلف في ايه؟ الواي لو بوزيتيف يبقى اندكتور، يبقى كاباستور، لو نيجاتيف يبقى اندكتور. العكس بقى في الزد لو هي بوزيتيف يبقى اندكتور، لو نيجاتيف يبقى كاباستور. الكلام اللي احنا قلناه المره اللي فاتت. دي كده اللود بتاع الكاباسيتيف لود.
الايه؟ جبنا الواي ايه منين؟ انت عندك المفروض ان هنا دي الواي انبوت بتاعتك بواحد صح؟ ودي الواي ستوب اللي هنا ده المفروض يبقى كام؟ يعني الواي انبوت دي مش هتساوي الواي اس زائد الواي ايه، والواي انبوت دي بتساوي واحد، يبقى الواي ايه واحد ماينس الواي ستوب. انت عارف الواي ستوب هتجيب النيجاتيف بتاعها وتقطعها مع دايره الواحد، يبقى هي دي الواي ايه بتاعتك. تمام؟ لا ما هو عشان شنط يبقى لازم تشتغل كده عشان بارل. لو هو سيريز يبقى هتبتدي من الناحيه الثانيه. بالظبط، وساعتها توصل الزد ال على طول من اول مره، مش هتقلب حاجه. يعني هنا اصلا انت ابتديت شورت سيركت من هنا ولفيت وجبت الواي ال وبعدين جبت الزد ال. لو هي سيريز ستوب هتبتدي الشورت سيركت اللي هتبقى الناحيه دي وتتحرك، والنقطه اللي هتوصلها تبقى الزد ال على طول، لانك شغال من اول امبيدنس. تمام؟ في البارل بتشتغل ادميتنس، في السيريز بتشتغل امبيدنس على طول من البدايه، فالرقم اللي هتوصله يبقى هو الزد ال دايركت. مش حد عنده سؤال؟ ماشي، انا هرفع لكم السكشن واحاول انزل لكم شويه مسائل تاني تحاولوا تحلوا فيها. يلا ربنا معاكم.